ايه ده؟ انت هتعمل لنا كشري تاني يا ميرو؟ احنا بقالنا اسبوع كل يوم كشري او عدس، امال فين الاكل الحلو بتاع زمان ده؟ يا حبيبي كلها كام يوم ورمضان يهل علينا وتاكل كل اللي نفسك فيه. طيب. الو، ايوه يا ماما، عامله ايه؟ انت كويسه؟ ايه ده معقول انت جايه لنا النهارده على الغدا؟ طب هستناكي يا ماما، ما تتاخريش. ايه ده؟ انت كنت بتتكلم مع مين؟ بقول لك يا نهى زودي بقى عدس عشان امي جايه في الطريق هتتغدى معانا. عدس ايه؟ معقول اعمل لحماتي كشري برضو وهي ما جاتليش من زمان؟ لا طبعا، تعالي معايا بس بسرعه اما اشوف هنعمل ايه. هو انا هيجيلي اغلى من حماتي؟ يلا والنبي ساعدني، انت اقلي الفراخ ونعمل الملوخيه. ايه رايك كمان اعمل لها صينيه بطاطس وجلاش باللحمه المفرومه؟ انا عارفه انها بتحبه. يا حبيبتي اعملي كل اللي عندك اعملي. طب هاتلي كيس البطاطس عشان احمرها. اتفضلي يا حبيبتي، كيس البطاطس اهو. طلع بقى صينيه البطاطس والجلاش بسرعه من الفرن. حاضر يا حبيبتي. ممكن ادوق يا حبيبتي؟ لا بس ما تبوظش الحاجه، عيب عشان ماما لما تيجي. هي اتاخرت كده ليه؟ اما اتصل بيها كده اشوفها فين. ليه تتصلي؟ ما زمانها جايه يعني، ما تتصليش، هي شويه كده وهتيجي. الو، ايوه، ازيك يا ماما؟ امال انت اتاخرتي ليه؟ احنا مستنيينك على الغدا. ايه؟ انت مش جايه؟ انت ما اتصلتيش اصلا بمحمد؟ ماشي يا ماما، معلش. طيب مع السلامه انت دلوقتي. امال ايه الحركات دي بقى؟ بص يا ميرو، انا بصراحه كنت بهزر معاكي. ايه بتهزر معايا؟ طب والله ما انت اكل من الاكل ده عقابا ليك.